تمام. ازيكم؟ انا ناطرك، كنت رايح التواليت. يلا يلا يا بنت. نسيمة كيسلموا عليك. ها؟ بجد؟ انيس كيسلموا عليك. Tu vas bien? Et toi? Ça va. Tu t'es amusé? ليه؟ ستك اتغير كده ليه؟ Tu t'es amusé? Tu t'es amusé? اكيد اكيد. لا لا ما انا مركزه معه. لا انا شفت رافائيل. يلا جري جري. ما يسواش حاجة والنبي يا اخي. مات والاكاديمي كلها. حنان جت يا شباب، حنان جت يا شباب. حنان وصلت. كلهم بيسلموا عليك، كلهم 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 كلهم، ما بتصدق شو صار. انا كمان، انا كمان. لا والله صعبانين عليك. هنا هنا هنا. بابا عند إيفان. هنا هنا. خليها بال mood. شيرارا شيرارا. حبيبي. شوف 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 منور ازاي. انبسطتي قوي؟ هاتي بوسه بقى. الحمد لله على السلامة، على فكرة فرحت لك قوي والله العظيم. على السلامة. ايهاب كيسلموا عليك يا اخويا بزاف. سلموا علينا وايهاب وانيس كمان. سلموا عليك. رافائيل ما بتصدق، ما رح تصدق. خلصوا خلصوا خلصوا. تعطلتي شنو شكرا. تعطلت فين هو هادشي اللي كاين؟ هادشي اللي كاين. خلص بيقفل. احكي لنا احكي لنا، روح قاعد تسمعوا، روح قاعد تسمعوا. احكي لنا. اما تصوروش ما تصوروش، سلمت عليك وحده قالت لي هضري معاه حيت كيموتنا بالضحك. كل هول كل هول طاولة بالك. قابلتي ناس مغاربة؟ تصدقوا شو صار؟ قابلتي ناس هناك مغاربة، جزائريين، توانسة. اكيد. بجد بفتشوا علينا، بفتشوا علي بكل فرنسا، ما بتصدقوا شانزليزيه. Oh my God. في الكم ما في الكم. ايوه كده. كلهم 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 بيقولوا لي سلمى على رافائيل بنحبه كثير. طب فالك اي ساعة؟ انس هلا شوي بدي اشرب مي. و شو خص بدي اشرب مي بإيفاليك اي ساعة؟ بدي افهم. انت قالوا لك انك هتعمل دلوقتي؟ طبعا. طب ما حضرتها؟ عملت كرتونة؟ لا قالوا لي ما رح بلا كرتونة؟ هيغني بس. انت ملكة social media اصلا يعني. كذا كذا انه ملكة الفيديو. هيبتدي حبيبي حلوين. تعال اقصر منها ب 30 سم. انا بالاكاديمي ب 55 كيلو. السلام عليكم كلكم. اي وحده قالت لي السلام عليكم كلهم. تطلعي بره بتقولي تفضلي تقولي انا عايزه اروح الاكاديمي. حلو مفيش والله العظيم بجد. اقول امتى هروح؟ مامهاتنا جت هنا وعملت لنا اكل يا الله، وقعدت تقول ماما كان نفسي اشوف حنان تقعد معانا. ماما عباس كمان جابت لك هديه حلوة قوي فوق على السرير. انا عندي cadeau وجاي كادويات له الك. شو شو قلبت نجدة بالحكي. ما حلو، انا بعرف قالوا لي ما حلو. اسمعي شوي. قال حلو تكسير العربية. لا لا يا الله روقوا شوي. لا لا الغنية ما فيك تزيدي ولا أكثر. هاي بدي حق الغنية. أعطيتي حق الغنية. في محلات بالحكي، ما هو شو الغنية تبعك؟ منك انا، منك انا، منك انا. هون في محلات هذا اخر شيء اخر شيء فت بال. ميرسي عالية، هدي ديما كنت بس دغري. يلا يلا كاميرا كاميرا حنان حنان كاميرا روحي يلا اعملها هيك. fans ك امبارح غرقونا اهداء انا وياك. وجاي هديه انا وانت يا حنان مع بعض. و mug انا وياكي. اجوني هدايا والله. خليك انت بفرنسا حياتي عشان طلع لك شنطه من الجيم بقى. طلع فيي هون كنت باخر الدنيا حبيبتي اطيب انسان بالعالم.